في بالكم اللي التونسي يصرف أقل من 1% على الثقافة؟ Ça veut dire 0,8%. كي نقول الثقافة ما نقول juste المسرح والرقص والموسيقى، نقول زاد الأفلام، نقول زاد الكتب، نقول زاد الشعر، نقول الرياضة، المعمار والفنون متاع المعمار، عندك زاد اللبسة، ال fashion، اللف، يعني ال packaging نتاع les produits en général. تنجم تكون ياغورتا كيما تنجم تكون حكه نتاع parfum، des gadgets تستعملهم في حياتك كيما ستيلو والا ال bloc-notes نتاعك، كراستك. وتنجم زاده تكون تابعه البحث العلمي. ما ننساوش اللي فما des CD تثقيفية وتعليمية، أبسط حاجة رياضيات حتى كش نوصلوا، وإلا الكتب نتاع صغار في المكتب حتى كش نوصلوا الموسيقى وإلا 3D وإلا لغة أجنبية. هذا الكل sans oublier وين فما الإشهار، وين فما الترفيه. هال monde هذا الكل متاع الثقافة يضم 70,000 وظيفة مهددة، قاعدة تمثل 2% كهو، اللي هو شوية برشا، ويخليها تنجم تموت وتنعدم. وصارت une étude فرنساويه على تونس خاصه، جاو يلقاو اللي بالحق معناها normalement يدخل برشا فلوس القطاع السمعي والبصري والثقافي، ماهوش قاعد يصير هذايا، وهذايا يعطل صناعة الصوره، صناعة السينما، صناعة الموسيقى، صناعة المسرح، صناعة كل مجال تابع للثقافة على مدار السنه. هذايا مش معقول، وهذايا حاصل وناتج على برشا حاجات، وبالتالي المواطن اللي هو قاعد يتفرهد، ال créateur المبدع ماهوش قاعد يلقى في حضور على ابداعه، مثلا ديوان متاع شعر ولا امسية شعرية والا فيلم والا مسرحية ولا عرض رقص. كذلك الرياضه، راهو مثلا انت كي تخرج produit كيما Star Wars، فيلم هذا، التوا المبيعات نتاع les gadgets واللبسه والحاجات، les sabres laser و les affiches، كل شيء، كل ما هو تابعو، حتى الوتله و les villes اللي عاملينها كيما تاتوين باش العباد تمشي تعدي فيها سلاعه وتتفرهد مع les artistes اللي لابسين متقمصين الشخصيات وكالديكور هذاك الكل، وتشري حاجات، des gadgets تابعينه كتذكار. هذايا مثلا ما عندناش في تونس، يلزم يتخلق، خاطر هذايا يضمن للمواطن وين يمشي يتفرهد ولا للسائح كي يجينا من برا، وكيف كيف يضمن للفنان حقه باش يمارس خدمته في انواع اخرى متعددة خلافا على المسلسلات وعلى الافلام. والقطاع بالحق يستغيث، خاصة الصناعة السينمائية، حاجة مهمة برشا في حياتنا. يعني انت ما تنجمش تقعد ما تتفرجش ولا ما تقراش حاجة. ماذا بينا الكلنا كيما البلدان الاخرين عندنا ديزني لاند والا حاجات تشبه، ويكون عندنا حق ك artistes، معناها فنانين توانسة، في ممارسة هالانواع هذيا متاع الانشطة الثقافية، اللي هي كما قلت لكم تمثل 70,000 وظيفة على الأقل. تصوروا انتوما قداش من بشر معناها يخدم في الخدمة الثقافية ومهوش قاعد يدخل في فلوس، وقداش من بشر فادد مهوش قاعد يوصل والا ينجم يمشي يتفرهد. ماذا بينا الدولة تتلفتلنا، ماذا بينا الوزارات تتلفتلنا. Partagez، عاونونا، ميرسي على الاخر.